السلام عليكم، كيفكم يا متابعينا الحلوين؟ حبينا نعمل لكم فلوق جديد مع كوكي، خليكم معنا. وهي هلا جينا عند هدول جيراننا وعندهم كوكي، ويعني كثير فرحانة فلك ويحيى بالكوكي، بس خجلانين ما بيستحسنوا يحكوا قدام الجيران يعني. فعطونا رأيكم إذا عجبكم الوضع، إنه حبيتوا كوكي، إذا حبيتوه عطونا رأيكم مشان نجيب منه لفلك ويحيى على البيت. وما بعرف إيش بدي لكم، يعني أنتو متابعين بدك تعطوني آرائكم. والله ويحيى كثير فرحان، يعني مو جايين، ما بستحسن يحكي، بس كثير فرحان بكوكي يحيى. ويعني ما بعرف، وحتى أنا حبيته يعني لكوكي، كثير لذيذ يعني ورائع. إذا عجبكم كتبوا لنا بالتعليقات مشان أجيب لهم مثله يعني لكوكي. وهيك والله كتير انبسطوا الأولاد وفرحانين بكوكي. والله وحابة إنه أشتري لها واحد يعني، بس خلص وعدتها، بس إن شاء الله جابت لي علامة كويسة بالمدرسة، إن شاء الله بدي أجيب لها إياه هدية مشان أفرحها يعني، مثل ما هي بدها تفرحني هي وأخوها بالعلامات، أنا بدي أفرحها فيه إن شاء الله. يعني وأنا بدي أحاول ما أحرمهم شي لأولادي، لأنه أنا كنت كتير يعني شغلات كتيرة حرمتها بأوضاع الحرب وأوضاع يعني النزحان، بس أولادي إن شاء الله ما راح أحرمهم شي. ولهون هون خلصنا الفيديو، لا تنسونا بال like، تفعلوا زر الجرس، تحطوا لنا like، وتكتبوا لنا التعليق إيش بتحبوا نساوي، شي جديد، فلوكات جديدة، تحديات جديدة. بنحبكن كتير وخليكم معنا لنهاية الفيديو. مثل ما انتم شايفين ولا فلوكة كتير فرحانة ومبسوطة على كوكي، والله حتى فرحتها ما اعطيتها لحدا، أنا كمان انبسطت معه وصورتها وعم بعطيكم كل لحظة بلحظة.